بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب، أنت خلقتني وبرأتني، جملت بالتوحيد نطق لساني، وهديتني سبل السلام تكرما، ودفعتني للحمد والشكران، وغمرتني بالجود سيلا غامرا، وأنا أقابل ذاك بالكفران. فلك المحامد والثناء جميعه، والشكر من قلبي ومن وجداني. فلأنت أهل الفضل والمن الذي لا يستطيع لشكره الثقلان. أنت الكريم، وباب جودك لم يزل للبذل تعطي سائر الأحيان. أنت الحليم بنا وحلمك واسع، أنت الحليم على المسيء الجاني. أنت القوي وأنت قهار الورى، لا تعجزنك قوة السلطان. أنت الذي آويتني وحبوتني وهديتني من حيرة الخذلان، ونشرت لي في العالمين محاسنا، وسترت عن أبصارهم عصياني. والله لو علموا قبيح سريرتي لأبى السلام علي من يلقاني، ولأعرضوا عني وملوا صحبتي، ولبؤت بعد كرامة بهواني. لكن سترت معايبي ومثالبي، وحلمت عن سقطي وعن طغياني. لبيك يا رب بكل جوارحي، لبيك من روحي وملء جناني. اجعل رجائي في ثوابك رائدي، واقبل مقل الجهد في التبيان. يا رب، لا تجعل جزائي سمعة تسري على البلدان والأكوان. أنت المضاعف للثواب، فإن يكن مثقال خردلة على الميزان، تعطي المزيد من الثواب مضاعفا من غير تحديد ولا حسبان. فلك المحامد والمدائح كلها بخواطري وجوانحي ولساني. لك المحامد والمدائح كلها بخواطري وجوانحي ولساني. أخي المسلم، احرص على نشر هذه المادة، فالدال على الخير كفاعله. قدمت لكم هذه المادة من موقع وذكر الإسلامي www.وذكر.net.